لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله رحماننا نتوسل بالمصطفى المنزل بالأولياء الكمل أن تختمنا بالسلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وبحق جاه السيد عبد الله بن محمد مستهر بالأجبد أن تقضينا بالمرام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بين الأناس شاع في أمر الولاية قد يفي أقواله وهو الصفي كثير مرء بالمنام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله